الا بغيتي تجي لهاد البلاد هادي خصك تكون عندك شويه د اللونجلي، فهمتي؟ حاول دير شي مراجعه ولا شي لعيبه، قرا شويه اللونجلي، لان الفرونسي هنا اخوتي ما واكلاش. هنا الا بغيتي تخدم مثلا في شي ريستورا ولا شي حاجه خصك تكون عندك شويه د اللونجلي. بغيتي المهم اللونجلي ضروري، اللغه الانجليزيه ضروري. الفرنسي هو ما واكلاش. فرونسي خليوه في مطار محمد الخامس وجي. المهم بالنسبه للفرص العمل اللي كاينين هنا في هاد البلاد هادي، الاغلبيه ديال الفرص العمل مستحوذين عليها الاسيويين كما قلنا، والرواتب ديالهم شويه نازله. وبالنسبه للاخوان المغاربه شنو هي الممكن الاعمال اللي يمكن لهم يشتغلوا هنا ويمكن يحصلوا فيها وظيفه؟ اولا الحرفيين، عندك سيدي الخياطين، القباصه، الجليجيه، الى اخره الى اخره. الحرفيين يكون عندك شي حرفه. الاله اليدويه سميتو الحرفيين الرواتب ديالهم شحال كتجاوز؟ الرواتب كاينه سيدي عندك من 3500 درهم حتى ل 3000 درهم، يعني اعلى نصيب يمكن لك تحصلوا هنا شهريا مغربي تخدم في هذا الشيء ديال الحرف 3500 درهم. و 3500 درهم راك كتكري منها وكتاخذ منها المصروف واش غيبقى لك. المهم انا كنقول لكم داكشي اللي كاين، ما نكذب عليكم ما والوش. ما تقولوش هاد خينا راه كينفخ فينا تيقول لنا جيو حدا شي وحدين كتبوا لي في التعليق وانت كتحرض ما كتحرض على المغاربه يجيو يخووا المغرب زين. ويا راه المغرب زين، ولكن يا خوتي راه المغرب فيه صافي بلا ما نقولها باك صاحبي الشكاره والشكاره هو اللي كاين. صافي خليه سمعتوها صافي حيد. المهم وهاد البلاد هذه محتاجه للكفاءات. بالنسبه للاخوان اللي عندهم كفاءه، عندهم دبلومات، عندهم شواهد عليا، هذوك كيديروا لهم بالاحضان يا وطني، كيستقبلوهم بالاحضان يا وطني، وكيكون الرواتب ديالهم مزيانه. لان كنشوف بزاف ديال الصحفيين مغاربه كانوا في المغرب جاو لهنا ولاو بخير، مابقاوش باغيين يرجعوا للمغرب. انتم كتشوفوهم في بي ان سبور وفي الجزيره، صحفيين مغاربه هذوك كانوا خدامين في المغرب، تحت لهم فرصه هنا وما جاو هنا بخير. هادو ما كيفكروش يرجعوا للمغرب هادو، علاش؟ لان هنا كيحسوا براسهم بان عندهم قيمه. ومؤخرا هاد الحكومه ديال دوله قطر خرجت واحد القانون في البرلمان بان غادي تمنح الجنسيه ماشي الجنسيه لا الاقامه الدائمه للكفاءات اللي استفدت منهم هاد البلاد. مثلا الناس اللي مدوسين، الناس اللي خدامين في الامن، والناس اللي خدامين في المهم قدموا شي حاجه لهاد البلاد هادي. يعني هاد البلاد هادي قال لك اسيدي اي واحد قدم لها شي خدمه استفاد منها الوطن يمكن له يقدم على هاد البطاقه ديال البطاقه الدائمه. وشنو هي الامتيازات ديال هاد البطاقه الدائمه؟ الامتيازات ديالها كتولي كيمكن لك بطاقه الاقامه الدائمه، الامتيازات ديالها كيمكن لك تولي تملك هنا في البلاد، لان الاجنبي هنا ما يمكنش يتملك لك انت غير ما يمكنكش دير الاملاك. يمكن لك دير الاملاك ديالك هنا تشري دار مثلا او تشري محل او الى اخره الى اخره. وكيمكن لك ايضا تمارس تجاره بدون شريك قطري، لان هنا الا بغيتي مثلا انت عندك راس المال وبغيتي تجي تخدم في هذه البلاد هذه، بغيتي دير مثلا بيع وشريه، القانون ديال هنا تيقول لك لازم انك دير معك شريك قطري، والشريك القطري النسبه ديال الارباح ديالو 51%، وانت صاحب راس المال اللي غدير المشروع غادي تاخذ 49%. هذا القانون ديال البلاد الا بغيتي دير محل هنا او بغيتي دير بيع وشريه ولا شي حاجه. المهم بالنسبه للاخوان اللي كيبغيو يجيو يشتغلوا في المطاعم، كما قلت لكم الصالير ديالهم يعني كيتراوح ما بين كما قلنا 3000 درهم حتى ل 3500 درهم. هذا هو اقصى صالير يمكن الا كاين شي وحدين كيحصلوا اكثر يحصلوا حتى 4000 درهم حتى ل 5000 درهم، ولكن ماشي كلشي، الاغلبيه هذه في البدايه باش كتبدا يعني في البدايه. وهذا هو الفيديو ديال اليوم. وإلا عجبك الفيديو جيم الفيديو فرقعوا لي هذا الفيديو تا هو بلايك. جيم بغيت الفيديو تا هو يوصل ل 100. الفيديو اللي فات برافو لكم، ما عليكمش، راه وصلنا ل 100 لايك. المشاهدات حتى هما كانوا ما شاء الله عليكم. وما تنساوش تابوناو معنا، خوكم مغربي في قطر
خياط خيطو جلال برقفاطم داكشي. بالنسبه لهذا الدومين ديالنا حنا شويه المهم انا بالنسبه لي عادي جدا يعني. هي الصراحه يعني واخا في المغرب كنتي كتحصل واحد النصيب شويه ضعيف. شنو الامتياز اللي كاين هنا؟ الامتياز اللي كاين هنا وهو انك كتوفر شويه. هذا هو الامتياز اللي كاين هنا، يعني كتجمع راسك بمعنى الكلمه. يعني الانسان الا كنت انا بالنسبه لي الا كنت في المغرب كندير هاد الخدمه اللي كندير هنا والله سيدي تنكون بخير، ولكن في المغرب كنعكزو بزاف، كنصبح ناعس كدا. هادي هنا كتقول راك خصك تزير راسك بزز منك خصك تخدم، لان علاش كلشي كيتسناك، كلشي تيقول راك خارج مهاجر ارض الوطن. يلا خوتي السلام عليكم، كنتمنى نكون خفيف ظريف عليكم وما نطولش عليكم، وما تنساوش تابوناو مع اخوكم، شجعوا، راه محتاج للدعم ديالكم، محتاج للدعم ديالكم بزاف. يلا كنشكركم من صميم قلبي، وما تنساوش تكتبوا لي صحاب اللي قراو في كتب كريم كتبات مريم، كتبوا لي التعليق لتحت اللي قرا فهاد التلاوه هذه ولا فهاد القراءه ديال جيل ديال التسعينات. هادو هما اللي غادي. السلام عليكم، ديب يحييكم ويشكركم ويتمنى لكم اوقاتا ممتعه. ومحمد محمد طيب شا محمد صافي. يلا السلام عليكم.